هل تعلمون متى ترتعد فرائص الملائكة المقربين من جلال الله ويضربون بأجنحتهم خضوعا؟ وهل تدرون كيف يسترق الجن والشياطين السمع من السماء لينقلوه إلى السحرة في الأرض؟ لقد كشف لنا نبي الله صلى الله عليه وسلم هذا المشهد من وراء حجب الغيب، فقال: إن الله إذا قضى الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضوعا لقوله، كأن صوت ضرب أجنحتهم سلسلة على صفوان، ينفذهم ذلك بصداه المهيب. فإذا فزع عن قلوبهم وزال الخوف، سأل بعضهم بعضا: ماذا قال ربكم؟ قالوا: الحق، وهو العلي الكبير. وفي تلك اللحظة يكون مسترقو السمع من الجن والشياطين قد ركب بعضهم فوق بعض ليصلوا إلى أعنان السماء، فيسمع الكلمة فيلقيها إلى من تحته، ولكن غالبا ما يدركه الشهاب الثاقب فيحرقه قبل أن يلقيها. وربما ألقاها الشيطان إلى الكاهن أو الساحر قبل أن يدركه الشهاب، فيكذب الساحر مع تلك الكلمة 100 كذبة من عند نفسه، فيصدقه الناس بسبب تلك الكلمة الواحدة التي سمعت من السماء، ويقبلون منه كل أباطيله. هذه هي حقيقة السحرة الذين يظنهم الناس يعلمون الغيب. تذكروا دائما: إن الغيب لا يعلمه إلا الله.